اللهم كن لهم معينا ونصيرا. اللهم ثبت أقدامهم، اللهم اجمع كلمتهم، اللهم وحد سهامهم، اللهم وسدد سهامهم، اللهم سدد رأيهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم آمن روعهم. اللهم عليك بعدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم عليك باليهود والنصارى والشيوعيين. اللهم سلط عليهم جندا من جندك يا من لا يعلم جنوده إلا هو. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم اجعل دائرة السوء عليهم.